بسم الله الرحمن الرحيم درود شريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي كلمة طيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله كلمة طيبة أرث الله تعالى بكتا عبادة الأتجبت أركون معبودني حضرة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم الله تعالى الرسول كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله